شفت خدمت عند الناس، باش نقول لك خدمت عند باترونات ديال بصح، باترونات وقفوا بناتهم ووقفوا عيالاتهم، فهمتي؟ بناتهم راكبين وعيالاتهم راكبين، فهمتي؟ وبزاف الامور، وعاطيها الصلاحية على انها دير بزاف الحوايج. وشفت الناس اللي محسادين، شاد مرتو ساد عليها في دار، ساد عليها في دار، ماشي حيتاش كيغير عليها، والله ما كيغير عليك بالرب، اقسم بالله. حيت الا كان كيغير عليك غيعالج نقاط الضعف ديالك، ماشي غيزيد يكمل عليها. حابسك في الدار حيتاش كيسحب كاع الرجالة اللي في الزنقة بحالو كيشوفوا في المؤخرة. نقول لك اللي كاين، حيتاش ماشي كاع العيالات اللي خارجين بنات الحرام. حيت هاد المعادلة اللي بغيت نوصلها انا، ملي كيقول لك لا انا مرتي تبقى في الدار ما عنديش، حنا العيالات اللي ملي تمشي عند طبيبه نقول لها لا اختي ما تدوزيش ليا، حنا ما عندناش العيالات اللي يخرجوا. ملي كيمشي عند طبيبه كيحيد ليها ال slip باش تدق ليبرا. فهمتي اش بغيت نقول لك؟ فهمتي اش بغيت نقول لك؟ يعني بنادم صافي بارك من داك الجهل الخاوي تخربيق، صافي في داك الشيء. نمشي عند محاميه قول لها لا ما ترافعيش عليا، حيتاش انت محاميه وحنا ما عندناش العيالات اللي يقراو يخرجوا الزنقة. ما نمشي عند قاضيه قول لها لا ما تحكميش عليا، ما عندناش حنا العيالات. فهمتي؟ هضره خاوية، هضره خاوية، هضره ديال واحد كيشوف حدا نيفو. ملي تولد بنت ما تهلاش فيها، طلعها معقدة باش يجي واحد يسرولها. وشكون هو باها؟ حيتاش عندو ديك العقلية ديال حقه والواد. يا ما كاين باس، الحمد لله راه قدرنا نبدلو بزاف الامور. كاين ولا ما كايناش؟ ها وليت كنتلاقى مع الناس ما كيقولش لي السلام، عرفتي اش كيقولوا لي؟ اول حاجة كيقولوا لي شنو؟ الله يعطيك الصحة. اقسم بالله ما كيقولوا لي السلام، اول حاجة كيقولوا لي الله يعطيك الصحة، وانا فخور بهذا الامر. ايوا الحمد لله، الحمد لله. فهمتي؟ الحمد لله. بعدا شوف، انا اهم حاجة في الدنيا شناهي اللي حارس عليها انا جدا؟ شناهي؟ قولوا لي شناهي؟ رضا الله ورضا الوالدين، اهم امر عندي انا. مادام انا ما كنغضبش الله الوالدين ديالي فخورين بيا، انا ما كنعرفك انا انت كاع قولي اللي بغيتي.